اخر تطورات قضيه محمد البسطويسي الحارس الغلبان اللي بيشتغل مع مدربه الاسود والنمور العالميه انوسه قوته، اللي بسبب هجوم النمر الابيض اللي ثمنه $100,000، اللي على راي محمد ما قال ان هم قرروا ان يفضلوا النمر على محمد لان ثمن النمر $100,000، فاحسبوها بالجنيه المصري، العمله صعبه دلوقتي يا ولاد، اضربوها فهتعرفوا مبلغ قد ايه، كتير كده، فهم خافوا يضحوا بيه، فعملوا اي حاجه ان ما ينفعش ان يبقى فيه اصلا سلاح جوه وما ينفعش، فالولد ضاعت حياته ومستقبله ودراعه ضاع بعد ما هجم عليه النمر، سلته كده من اللحم بشهاده اللي حواليه، كانوا بيقولوا ان العظم كان باين، تم قطع الاوتار وتم قطع كل حاجه ممكن تتلحم في دراعه، فما كانش نافع اي حاجه، بقى من دراعه حوالي 10 سم، فبطل ذراعه تماما. كان موقف المحافظ محترم جدا جدا بصراحه، يعني ده كان اكتر شيء هو كويس في الموضوع، زار محمد واطمن عليه، والشيء الكويس جدا ان هو طبعا اعطوله مبلغ مالي، ومش بس كده، لا كمان عينوه في شركه للادويه. بصراحه انا قلت الموضوع ده قبل كده، يا ريت الحكومه تشوف له اي شغلانه فيه، بتبقى شغلانات بنسبه معينه للي عندهم اصابات او اعاقات او حاجات زي كده. بصراحة الحمد لله أنا حسيت إن أنا طلبي لقى صدى، والحمد لله إن المحافظ يعني راجل محترم جدا، إن هو غير التعويض المادي إن هو جاب له شغلانة في شركة الأدوية ديت، فده شيء جميل جدا جدا. طيب إحنا مش عايزين الموضوع يقف على كده، إحنا عايزين نجيب حقه منهم. لماذا؟ لأن الباشا منذر اللي طالع بيتمنظر واللي ماسكه في ايده ده، انا مش عارفه كوبايه كركديه ولا ايه ده، ولا شاي، ويشرب بق ويكذب الكذبه، يشرب بق، وكل الفيديو ده كوبايه الشاي او العصير ولا مش عارفه بيشرب ايه دي، ما قلتش يعني ايه ربع يعني. ده انت يا عم لو بتشرب بق كنت هتجيب يعني كوبايه قد كده، ده كوبايه في ايديه قد كده اهوت، ويشرب بق، لانه تقريبا بيبل شفايفه من الكذب اللي بيقوله على الولد الغلبان اللي دراعه، وتقول اصل انت طالع بتتمنظر، مبروك عليك الترند يا محمد. ترند ايه يا اللي مفيش ريحه اللون الاحمر عنده؟ يعني ايه ترند؟ هو في واحد هيعمل ترند يعني مع نمر ويخلي دراعه يطير؟ يعني ازاي؟ انت بتقول بأمارة العمارة الملك اللي جوه اللي عندكم، عمارة ايه وهبل ايه ده؟ بتقولوا كان بيجمع اي فلوس عشان يأجر شقة. انت بتتكلم اي كلام في اي كلام عشان تحاول تدافع عن اختك، ويا ريتك طالع مثلا تقول لا احنا هنقف معاك، اي صورة اي هبل اي كذب بتقوله، ده انت طالع يعني بتقول كلام كله كذب، مفيش يعني كلمة سد ما بين كل كذبة وكذبة 3 كذبات، كذبة 5 كذبات. ايه ده احنا مش ملاحقين. القط من هنا كذبة يا باشا، القط من هنا كذبة، القط طول ما احنا قاعدين بنلقط كده في كذب نازل كده حوالينا ايه ده يعني؟ ارحم عشان تترحم، من لا يرحم لا يرحم. اتمنى تبقى الكلمة واصلالك وافهمها. واحد دراعه ضاع اتقطع، واختك طالعه بتقول لا ده هو كويس وبطمنكوا عليه وهيرجع تاني، نشوفه تاني مع الاسود تاني ومع النمور تاني وتاني راجعين للحيره تاني من تاني. ايه ده؟ انتوا بتضحكوا على مين؟ يعني انا عملت الفيديو هو في كلامها وجبت صور لمحمد، يعني فين بقى يعني هقول كذب يعني؟ طب ما هو متشاف يعني كلامكم اهو وصور الولد اهو، انتوا بتقولوا لا هم مش متعودين عليه ويهاجموه علشان هم مش متعودين عليه. طب والصور اللي انا هعرضها والفيديوهات اللي هو معاهم وبيمرنهم وجوه يعني ومتعودين عليه وبيحضنوه ولي يعني عارفينه. فده ما تقولش يعني، قول يا عم ان ده غلطه مش منه، ما تقولش منه زي ما هي قالت ان غلطه دي منه وانا ما قلتلوش كده فانا هنبقى نعاقبوه. تعاقبوا مين؟ تعاقبوا واحد دراعه ضياع بسبب ان انتوا يعني اهملتوا
بسبب ان الاسود والنمور كانوا جعانين، فما صدقوا لو اي حاجه. الولد عشان كان لابس احمر فيمكن حسبوه حته لحمه متدخله فهبش فيها. فايه، اتقوا الله، قولوا كلمه الحق، قولوا حصلت غلطه واحنا نقف معاه. الولد غلبان هو واهله، هيجوا يسمعوا كلامكم وهيفرحوا بكلامكم. انما انتوا كده يعني بالكذب ده كله بتخليهم عنده. واحنا بنقول لا، لازم تستمر وتجيب حقك، لانه طلع في برنامج اتصال صوتي يعني مع برنامج المذيع اللي انا بحترمه جدا عمرو اديب، وكان بيبكي بيقول انا خايف. الولد غلبان في وسط يعني ناس كبار، يعني خايف حقه يتذيع. فقال له لا، احنا بلد قانون وهيجي لك حقك، وانا واثقه من كده هيجي له حقه، هيجي له التعويض المادي المناسب. وبالشغل ده نوعا ما يعني مستقبله هيبقى كويس، وخصوصا ان هو كمان يعني طالبين تعويض مادي تقريبا على اللي سمعته 100,000 جنيه. وطبعا والله العظيم ولا ملايين الدنيا يعني هتعوضوا على الضياع اللي راح. وطالبين كمان طرف صناعي علشان ايديه اللي راحت، علشان ما يبقاش في لحمه، عشان ما تاكلوش اللحمه. وهم كمان برضه مش راضيين يتخلوا عن النمر، نقول له احنا هنبعده فتره لغايه ما وضعه يتحسن. وضعه النفسي، النمر وضعه النفسي مش لطيف، طلعوه يصيف شويه ورجعوه تاني، طلعوه الساحل ياخد كده هوا البحر يتنعنش ويشوف كام فقره من هناك ورجعوه تاني. الله العظيم الناس يحرقوا الدم. احلى حاجه في الموضوع ده كله المحافظ ورجال الاعمال اللي اتصلوا بالبرامج وكده وكانوا عايزين يتواصلوا مع محمد ويقدموا له دعم وكده. هو بجد في نماذج بتبقى كويسه جدا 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 زي كده. بوجه رساله للنوسه خوته والعيله يعني الكريمه، جت من الغريب رجال الاعمال وكده وما جاتش منك. اتمنى تكون الرساله وصلت. سلام.